هنشرحها كلها النهارده. طيب الاول تعالى نطبق الماتشر ده على المثال بتاعنا. انا هدفي ايه دلوقتي من الماتشر؟ انا هدفي ان انا عندي باص اسمه اي دي اللي هو ده، وده عباره عن برام دايناميك باص يعني، اوكي. وعايزين ان احنا لو حد دخل برودكت اي دي غلط، او بمعنى صح خلينا نقول مش بالشكل الصحيح، ما يروحش على الاي دي ويروح مباشره على البرودكت نوت فاوند كومبوننت، يعني اصلا الانجولار ما يفتحش البرودكت ديتيلز كومبوننت. طيب هنعمل الماتشر ده ازاي؟ بص يا سيدي، غالبا ان الشركات لما بتيجي تعمل اي دي لبرودكت او حتى اوردر، بيبقى الاي دي ده ليه نمط معين او شكل معين. ممكن مثلا يقول لك انا هعمل الاي دي عباره عن رقم، يعني ارقام بس ايه طوله 6 ارقام. يعني ممكن مثلا يكتب 000 مثلا 1 وات ايفر يعني. ممكن حد تاني يقول لك احنا هنعمل حرف واربع ارقام وحرف. فاحنا هنعمل ماتشر عشان يشوف الاي دي ده لو بالنمط المناسب ده اللي عايزاه الشركه، يبقى تمام يفتح البرودكت ديتيلز. مش نفس النمط او النمط بتاعه غلط او شكله غلط، يبقى ايه يحول على طول على البرودكت نوت فاوند، لان خلاص لو ده مش هيماتش اي حاجه يبقى اللي بعده هيكون مين؟ الوايلد كارد. طيب تعال نكتب بقى ايه الماتشر الاول عشان تشوف. تعال نكتب هنا كونست، نكتب مثلا برودكت اي دي ماتشر، اوكي. وتعال نكتب التايب بتاعه يو ار ال ماتشر. هنقول ان هي عباره عن فانكشن ليها انبوت اللي هو اسمه array، وتعمل كده. عايز تكتب ان النوع بتاعه عباره عن يو ار ال ماتشر ريزلت اور نال زي ما هو كاتب، مفيش مشكله. بس طبعا هو هنا مديك ايرور عشان احنا لسه اصلا ما عملناش ريتيرن لاي حاجه. هنيجي هنا هنعمل كونديشن، هنقول له ان اليو ار ال دوت لينس لازم يبقى واحد، وهتفهم ليه بعد شويه. خد بالك ان اليو ار ال دي النوع بتاعها يو ار ال سيجمنتس array. هنيجي بعد كده هنقارن شكل الاي دي ده ازاي. هنيجي نقول له هنعمل ريجكس، هنقول له ان الريجكس ده مفترض يبدا بحرف، ده احنا هنمشيها كده، احنا اللي هو حرف واربع ارقام وحرف. يعني العلامه دي معناها ان بدايه السترنج تبقى من اللي هيجي بعد كده، اللي هو هنا هقول له حروف حروف كابيتال او سمول. بعد كده هقول له ان هبقى محتاج عندي ديجيت او يعني ارقام، اللي هي هتبقى عباره عن سلاش دي معناها ارقام. هنقول له عدد الارقام دي لازم يبقى 4. بعد كده هحدد له ان انا عايز حروف تاني زي ما هو كاتب كده تيست يو ار ال دوت باس، ماشي زي ما هو عامل بالظبط كده. بس هنمسح دي. بعد كده هقول له لو الكونديشن دي صحيحه يبقى هنعمل ريتيرن لمين؟ لل URL string matcher. فهنعمل كده، بس طبعا مش مستاهل الستايل دي، هقول لك ليه بعدين. هنحط URL فقط، وهنعمل هنا البوس برامز اي دي، هنكتب اليو ار ال 0. او لو الكونديشن دي ما اتحققتش هنرجع ايه؟ ريتيرن نال. تمام كده. وهنيجي نطبقها، نحط البرودكت اي دي ماتشر كده تمام. هل كده صح؟ لا مش صح. ليه؟ ان احنا لازم نشيل الباس خالص.